وانا امجد. ولا وين، لا امجد ولا هم يحزنون. قال له وين وش عفايس اللي قدير فيهم البارح راح تهبلني خلاها. وين عفايس؟ وش بيك حتعينها درك انت؟ وين عفايس بيك بركة ودي درك. اسمع ما تدخلهاش في لاكومينا فهمتي، ماشي لا تروح تحكي لغاشي هضرات خاطرين طريق عليا انا فهمتي. وين وش بيك يا ودي قد تتبع لي في الحكاية الناس انت؟ اسمع ارواح تكنفرزها راسها راس من الاخر. كون جيتي حتى قدر عشقاك راجل كنت الراجل. ايه باينة خلاه هذه قدر عشقاي. اسمع غدوه ارواح اخويا على 4:30 في قصر الثقافة. انت هضرتي وانا سمعت عندك برك غدوه ما تجيش. في déjà صحة برك غدوه نفرزها انا وياك باينة، غدوه نفرزها راسها راس déjà وحدنا. اتهلا برك تحكي اكثر من تنفس يا صحة. ما انت البارح واش قد تهدر ليك هضره في التليفون تهضر ما عرف واش تحكي يا الحاج، مريض في مخك. وعاد علمني كيفاه نحكي انت خير، كيفاه تحكي تقول لي انت واش نحكي مالا. ردها علي ان استطعت. وخدي يا وش داره، يا وش داره، يا سبارتا. رجع الكفة، تغدر بالكفة، قول سالو بريواتك للجاجة. يما.